guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. okay، so اللي صار انه اليوم كان عندي اخر امتحان final. لازم اسوي عرس، لازم هلا اقيم عرس واجيب زفة واعمل هيك لانه صار لي شهر كامل عم بمتحن. so خليني احكي لكم على السريع. الساعة هلا 3:30، المفروض نكون بالمطار الساعة 4:30. اليوم مسافرين على الأردن، ناخذ العلالي راسنا مرفوع ونذخ على سطح النردوني. okay، so احكي لكم اللي شو رح يصير، اللي صاير وشو رح يصير. so وصلتنا دعوة لافتتاح مطعم بالأردن، فقررنا نروح نلبي الدعوة ورايحين على الأردن. فخليني أورجيكم outfit المطار. بتعرفوا إنه أهم شيء عندي أنا الأهم السفرة outfit المطار. so ال outfit عبارة عن، بعيدا عن الشنطة، بعدين بحكي لكم عن الشنطة. so ال outfit عبارة عن هذا ال set. أول شيء هاي لحالها، ال set هو هذا البنطلون مع هاي الجاكيت. شوفي قد ايه حلوين مع بعض، وهيك انه طالع انه انا البنت اللي يعني انه انا يعني شو، مديرة امن المطار. لا لا عم بمزح، بس انه هيك بيجي ال set. بس ما راح البسه هلا لانه نحن عنا مو لهالبرد القارص، يعني انا ما بعرف كيف بدي امشي بهاي الصراحة. بس انه شوفوا. اوه او كمان اذا بدي بعمل هيك حتى يصير الموضوع كتير حلو. شعراتي نشفتهم على السريع، عملت make up جدا سريع، وخلوني اورجيكم شنطة هاي السفر. طبعا انا كمان تاني اهم شي عندي بعد outfit المطار شنطة السفر. ف المهم السناب شات خرب علي الموضوع، بس انه المفروض كنت اعمل لكم. so هاي هي شنطة السفر هاي، وهاي جبتها عندي اياها من زمان وصدفت انه لبقت مع هاي الشنطة. شوفوا هيك اجوا matchy matchy. so حطيت هون ال make up، make up بأنا ولين، وبدي احمل بايدي هاي مشان الاشياء المهمة يعني بهاي الطريقة. شوفولي شوفولي النار والشرار، يعني شوفوا انه انا عم بصور صورة عفوية بعدين، عرفتوا كيف؟ فانه نسيت اتعطر، رح اتعطر والم كل power bank ات البيت. و by the way كنت رح انسى الفرشاية، رح احطها مشان اطلع معي على المطار، لانه انا شغلتي وعملتي بس اضل امشط شعراتي. وها هاي حطينا الفرشاية. بدي اخذ هذا ال cover اللي بيلزق بكل مكان. كمان انا عم اكتشف اشياء جديدة الصراحة، فانه نعم نحط okay هون. وهلا بحط ال power bank ات او ال power banks. بتفكر في ايه حد؟ okay، by the way قصيت شعراتي صار لي اكثر من يعني اكثر من اسبوع قاصصتهم، فانه نتفة صغيرة نتوفة صغيرة وبس. يلا نسافر. okay يا جماعة، so اورجيكم الشناتي الشناتي. so اللي صاير انه لين سيداتي انساتي وسادتي، عدنا لكم من جديد مع فعاليات نار وشرار. طبعا يا جماعة الخير، فعالية اليوم شيء خبر جميل جدا لا أحد يفقه به. لهيك يا جماعة الخير عدنا للسناب عودة قوية جدا، وبكرة بنفس الوقت تقريبا بدنا نكون بالأردن أعزائي المشاهدين، فبدي اياكم تكونوا مستعدين. مين اللي دخل؟ أنا. مين اللي خرب علي تصويري؟ أنا. فيا جماعة أهل الأردن حبايبي، I love you جدا، وانا كثير بحبكم. بكره بدنا نقعد تقريبا 3 4 ايام بالاردن، بدنا نولع الدنيا، يكون في كثير فعاليات، كونوا مستعدين لكل شيء. وفعالية اليوم تكون جدا بسيطة عشان ما اطول عليكم. هو بدنا نرتب الشنطة ونكسر شوية اغراض يعني. ف تعالوا معي الشنطة، بس هاي الشنطة اليوم جبتها جديدة خصوصي، بس هاي الشنطة بتطلع معي غير على الاردن، اذا طلعت معي على مكان ثاني اعرفوا انه فلست. يلا نبلش. سبحان الله يا جماعة الخير، عم افتح الشنطة ولا في خبر صادم بس نفس الوقت مفرح يعني. الشنطة حامل يا جماعة. ألف ألف مبروك، ألف ألف مبروك. ما كنت متوقع نهائيا إنه شمسة، إنه الشنطة بهالعمر تكون مخلفه يعني، وانه صغير كثير. الف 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 مبروك يا جماعة الخير، شنطتين الحمد لله. انا خايف افتح الثالثة يا جماعة الخير ويكون في الثالثة جوا. بسم الله الرحمن الرحيم، لا تحكوها. الحمد لله ما في شيء. فهلا صرت محتار بين الخيارات، يعني اي وحده اخذ معي؟ على الاغلب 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 يمكن اخذ معي هاي اللي جبت معي كل هدول الاغراض. هلا حناخذ يا جماعة الخير ترتيب الشناتي. طبعا الشيء الاساسي يا جماعة الخير بالاردن الجو عندكم يا جماعة كثير برد، انا ما بعرف كيف الشعب نفسه متحمل، بس يمكن انهم متعودين، بس عندنا هون بدبي مو كثير، يعني ما بنوصل لهالبروده هاي يعني. فجاكيت جلد بيحميني من جميع انواع البرودة والبروده القارصه. ركب صديقي. عندكم يا جماعة الخير جبت هذا كمان، كل شيء تلاقوا شتوي هون. اثنين، جبت هذا كمان هودي، سلم لي هذا هودي يا جماعة الخير، كان اخذوا مني وصفي. جبت هاي بس ما اورجيكم اياها، شوفوه بكره بال post لما انزل post. okay، حتى كمان هون انا خايف الشنطة ما تساع. وجبت هذا كمان اشتريته اليوم كمان، يمكن تشوفوه ب post او بالستوريات كثير. انا كثير بحب الجواكيت اللي هيك يا جماعة الخير، فكمان هيكون من ضمن الرحلة. هذا الطقم كمان انا كثير بحب الاواعي اللي بتكون الطقم كامل، ليش؟ على السريع يعني بلبس وامشي. فعندكم هاي حطها هون. اهم شيء يا جماعة الخير، اهم شيء عندي ترتيب. الترتيب. شو wow. الواحد يعني حتى لو كان مثلا ترتيب سريع، بس يعني خير الامور اوسطها، يعني لا كثير برتب ولا كثير بسوي. يعني عندكم هون اشياء ما في داعي نحكيها بال story. حلو، جرابات، cap، مشان انا بحب جو العصابات كثير يعني يا جماعة الخير. جاكيت احمر عشان عدوي يغتر. عندكم هون هاي كلسون بخنق، جاكيت بخنق. okay يا جماعة الخير، نحطه كمان هون. وعندكم يا طويلين العمر كمان اشياء ما بتشاف على الكاميرا. هذا كمان طقم كمان كثير بحبه، جايبه جديد، ويمكن لبسته مرتين على event ين هون بدبي يعني، ولكن احتياط يعني. انا يا جماعة الخير يمكن الشنطة كلها ما بس غير طقمين، ولكن دائما الاحتياط واجب، واحد لازم يكون مأمن حاله من كل النواحي. يعني يمكن اروح على الاردن، شو ممكن يصير بالاردن؟ ولا شيء. ولا شيء، بس انه احتياطي يعني. يمكن هنيك التقى بشخص مهم اشوفه. صح، ممكن. ممكن. دائما احتياطيات يا جماعة تكون مهمة يعني. نحم حم. هلا بدنا نقعد نرتب اهم شيء الترتيبات. تعال نفرجيهم الشنطة. نفرجيهم الشنطة، لانه في هون اشياء لا تربع عين مجرده. خلينا نرتب. اهم شيء الترتيب يا جماعة. صح. وين بدك تحطهم؟ حطهم هون. خلص. اخرا وليس اخرا يا جماعة، اذا صحت لي الفرصة اسوي tan، لانه شمس الاردن يا جماعة كثير حلوة، وانا جد كثير حاب اغير لوني يعني. فاتمنى اتمنى انه يكون. خلصنا ترتيب الشنطة. والآن مع المفاجأة الكبرى. والله نسيتهم، والله نسيتهم. يلا فكر وين بدك تحطهم. استنى استنى، ما عليك ما عليك. كل شيء اهم شيء انت لما توقع بمشكلة، هي نصيحة لك من المتابعين، انت ابن خالتي وانا بعزك. صح. خليك relax، كل شيء بلاقي له حل، خليك relax. انا لو محلك كنت بكسر. لا هدي هدي، خليك relax. كبس كبس على الخفيف. شوف شوف، يا سلام، خف خفوا. يا سلام يا سلام يا سلام، خلصوا خلصوا. رجع شوف مرة ثانية على المسحبة وكأن شيئا لم يكن. ها عمل لها هيك معلم، ها سكرة. relax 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 relax. كل شيء كل شيء بيجي معلم بالحب. ما قلت للمتابعين شو بدك تلبس على الاردن؟ نفس الشيء انا شو بدي البس على الاردن؟ اطلع هيك؟ لا لا اكيد. البس بيجاما. بعد اخذ راي الجمهور يا جماعة الخير، هو مو راي الجمهور، هو راي وصف الصراحة كثير انقذني يعني. بدي البس هاي. حلو، صور صور وصفي. وهاي القبة خنق. حلو، وهي بدي احطها على كتافي. لو كثير برد بالاردن بقدر البس الجاكيت، لا مو برد بضبها بالشنطه. شكرا لكم يا جماعة الخير، وان شاء الله نشوفكم بالاردن. بس لازم نسوي اختتاميه يعني. سكر سكر. هاي كارثة كبرى، هون المصيبة. بعد ما عملنا على كل شيء ولا تذكرت الدبوات وشواحيط. والله يا ريتني حاطط الشنطة الكبيرة. بس تعرف شو؟ بندحوش كمان شوي، بس بدنا ميزان. بدحوش اتوقع. شو بدك؟ ميزان. لا. بدك تطلع اكثر من 30 كيلو. في. صح؟ لك لا ما بتطلع. لا. كانت التصوير فخلصت وطلعت طلعت فورا على المطار. المهم فلين رح تسوينا فورا على المطار، بس مصطفى بس رح تسوينا فورا على المطار. نحن اخذين شناتيها، so شنطايت لين غير شنطايت مصطفى غير شنطايت. المهم نسيت اودع سيارتي، نسيت اودع اهم حدا، نسيت تودع التحميلة. بس يا شو؟ المهم نسيت في ميك اب. نسيت تودع ميلو. ميلو ميلو ما أعرف. اشتري له هدية هونيك. يا جماعة لحظات الوداع مع خربت هذا خايف يومين وراجع رجع سألي وصفي رح ينام ثاني يوم رح يفيق رح القعدة رح القعدة نفيقه. انا جاي زيارة لعندهم، هن جايين زيارة لعندنا. وانا اللي رايح، انا اللي زيارة بعد يومين. بعد بعد يا جماعة الخير، هلا ركبنا التاكسي الحمد لله. يعني كنا خايفين كثير من موضوع التكاسي انه ما نلاقي يعني، ولكن سبحان رب العالمين يعني دغري اول ما نزلنا 4 تكاسي كانوا تحت البيت. جد مو مزح يعني، مو مجاملة يعني، جد 4 كانوا تحت. بالصدفة كانوا مرقين من نفس الشارع، فاخذنا من واحد منهم يعني ودحشنا الشناتي دحش. ولا ليش ما كيف؟ رحت هون برا؟ ليش ما طلعت؟ حالي خلنا هلا. المهم my friend محمد عمران صار صاحبي، بده يجي معي على الاردن. انا اصير Jordan، انت يجي سوا سوا جاي معي على الاردن نسوي سياحة مع بعض. والله انت محمد انت نفر يعني Syrian said سماهم في وجوههم، انت لا وجه ولا سماه. ف you are now you will be my friend. How old are you? 20. 20. I am 25. Yeah. Yeah, but no, this no, I remove. I remove. مو مبين علي. So هاد my new friend، صاحبي الجديد محمد عمران. افضل عمين. امين. Yes. ايه. شو عم سوي like. طبعا يا جماعة الخير، للناس اللي عم يسألوني ليش جايين على الأردن أنا ولانا ولين، في أشخاص ثانيين هصور لكم إياهم بعد شوي عشان ما نخرب الفرحة. ولا Yes. ولا أنت حكيتي؟ لا أنا ما حكيت. ما حكينا. في كثير ناس مشاهير جايين معنا. كثير؟ مو كثير يعني، عدد بسيط منهم يعني بدون ذكر أسماء. فجايين أنا ولانا هلا، ولين كمان سبقتنا على المطار. ليش؟ ليش؟ لأنه عندنا افتتاح مطعم بدنا نروح. إيه. اجتنا دعوة بدنا نروح نحضر هالافتتاح. Yes. كثير كثير متحمسين ومبسوطين، فترقبوا. كونوا مستعدين لجميع الفعاليات وتابعونا اول باول. واهم شيء عندي اشوفكم تضحكوا على سناباتي. انا شب كوميدي يعني، مو بإيدي. صورني. ممنوع.